أضحت تنائي بديلا من تدانينا، وناب عن طيب لقيانا تجافينا. ألا وقد حان صبح البين صبحنا، حين فقام بنا للحين ناعينا. من مبلغ الملبسين بانتزاحهم، حزنا مع الدهر لا يبلى ويبلينا. أن الزمان الذي ما زال يضحكنا أنسا بقربهم قد عاد يبكينا. غيض العدا من تساقينا الهوى فدعوا بأن نغص فقال الدهر آمينا. فانحل ما كان معقودا بأنفسنا، وانبت ما كان موصولا بأيدينا. وقد نكون وما يخشى تفرقنا، فاليوم نحن وما يرجى تلاقينا. يا ليت شعري ولم نعتب أعاديكم، هل نال حظا من العتبى أعادينا. لم نعتقد بعدكم إلا الوفاء لكم رأيا، ولم نتقلد غيره دينا. ما حقنا أن تقروا عين ذي حسد بنا، ولا أن تسروا كاشحا فينا. كنا نرى اليأس تسلينا عوارضه، وقد يئسنا فما لليأس يغرينا. بنتم وبن فما ابتلت جوانحنا شوقا إليكم ولا جفت مآقينا. نكاد حين تناجيكم ضمائرنا يقضي علينا الأسى لولا تأسينا. حالت لفقدكم أيامنا فغدت سودا، وكانت بكم بيض الليالينا. إذ جانب العيش طلق من تألفنا، ومربع اللهو صاف من تصافينا. وإذ هصرنا فنون الوصل دانية قطافها فجنينا منه ماشينا. ليسقى عهدكم عهد السرور، فما كنتم لأرواحنا إلا رياحينا. لا تحسبوا نأيكم عنا يغيرنا، أن طالما غير النأي المحبين. والله ما طلبت أهواؤنا بدلا منكم، ولا انصرفت عنكم أمانينا. يا ساري البرق غادي القصر واسق به من كان صرف الهوى والود يسقينا. واسأل هنالك هل عنا تذكرنا، إلفا تذكره أمسى يعنينا. ويا نسيم الصبا بلغ تحيتنا، من لو على البعد حيا كان يحيينا. فهل أرى الدهر يقضينا مساعفة منه، وإن لم يكن غبا تقاضينا. ربيب ملك كأن الله أنشأه مسكا، وقدر إنشاء الورى طينا. أو صاغه ورقا محضا وتوجه من ناصع التبر إبداعا وتحسينا. إذا تأود آدته رفاهية توم العقود وأدمته البرالينا. كانت له الشمس ضئرا في أكلته، بل ما تجلى لها إلا أحايينا. كأنما أثبتت في صحن وجنته زهر الكواكب تعويذا وتزيينا. ما ضر أن لم نكن أكفاءه شرفا، وفي المودة كاف من تكافينا. يا روضة طالما أجنت لواحظنا، وردا جلاه الصبا غضا ونسرينا. ويا حياة تملينا بزهرتها منى ضروبا ولذات أفانينا. ويا نعيما خطرنا من غضارته، في وشي نعم سحبنا ذيله حينا. لسنا نسميك إجلالا وتكريمة، وقدرك المعتلي عن ذاك يغنينا. إذا انفردت وما شوركت في صفة، فحسبنا الوصف إيضاحا وتبينا. يا جنة الخلد أبدلنا بسدرتها، والكوثر العذب زقوما وغسلينا. كأننا لم نبت والوصل ثالثنا، والسعد قد غض من أجفان واشينا. إن كان قد عز في الدنيا اللقاء بكم، في موقف الحشر نلقاكم وتلقونا. سران في
في خاطر الظلماء يكتمونا حتى يكاد لسان الصبح يفشينا. لا غرو في أن ذكرنا الحزن حين نهت عنه النهى وتركنا الصبر ناسينا. إنا قرأنا الأسى يوما نوى سورا مكتوبة وأخذنا الصبر تلقينا. أما هواك فلم نعدل بمنهله شربا وإن كان يروينا فيضمينا. عليك منا سلام الله ما بقيت صبابة بك نخفيها فتخفينا.